أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها. وإذا تولى سعى في الأرض لا يفسد فيها ليفسد فيها. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. ويهلك الحرث والنسل ويهلك الحرث والنسل. ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم. وإذا قيل له اتق وإذا قيل له اتق الله أخذت كل عزة بالإثم. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم. وإذا قيل له اتق الله أخذت كل عزة بالإثم. وإذا قيل له اتق الله وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم. وإذا قيل له اتق الله أخذت كل عزة بالإثم فحسبه جهنم. فحسبه جهنم. यहाँ लफ्ज अल्लाह को बारीक करें। इत्तक़िल्लाह। इत्तक़िल्लाह। وإذا قيل له وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم. وإذا قيل له اتق الله أخذت كل عزة بالإثم فحسبه جهنم. فحسبه جهنم. ولبئس المهاد. ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. ومن الناس من يشري نفسه
ابتغاء مرضات الله ومن الناس من يشتري نفسه ابتغاء مرضات الله ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بهاد والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة يا أي يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنه عدو مبين إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين ठीक है अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة عز عز وإذا قيل له पढ़िए فإذا وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم وإذا قيل له اتق الله أخذته
أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فأح- فحسبه جهنم. فحسبه جهنم. فحسبه جهنم. فحسبه جهنم. فحسبه جهنم. ولبئس المهاد. ولبئس المهاد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم. ولبئس المهاد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم. ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.